يا الله، شسوي اني؟ ابوي ريالي واني برشلوني، اليوم راح يجي يقرع راسي تقرع. وانا هذا لك كلب، لك شنو 7 ما ادري 8، لك جد على ابوك، لا ابو ولي. يا اخي والله خجله، بالقران الكريم فشله، وخجلتونا قدام الكعبة نفسها، ماكو الله. قلت لك عندك تلزراب؟ ها؟ هذا البرنامج يسمونه تلزراب، ما ادري زراب شات، مش يسمونه. سناب شات. هو شو اسمه؟ سناب شات. باوع وليدي، احنا حرامية، راح نطب لهذا البيت ونبوقه ونطلع، فهمت؟ زين، هاي لابس انت؟ سيدي، غير الحيطة والحذر، انت مو قلت لي؟ هسه قلنا الحيطة والحذر، بس مو هيك. نمشي امشي امشي قدامي، يلا. وين وين وين؟ منا منا منا. هسه شنو واقع؟ حرام علي، ايش بيك انت؟ بس نص صوتك، نص البوكه كلها لك، بس نص صوتك. درع لك زباين. اليوم ابويا مستلم راتب، لازم اروح اخذ منه فلوس، اريد اطلع، خل اروح له. شلون الحجي؟ شو تريد؟ عليك الكعبة. انت فقر، اجلح، املح، كاتلك الوسخ. روح سرسح منه، لا تسرسح، يلا منه. خب انا من اخذت اليوم كل شي ما مسوي، هم اسمك ضرطه، هم تشبهين ابن عمك، وكل شي ماكو. وينك بنيه اسمها ضرطه؟ وينك بنيه عندها شوارب؟ لان انا الحمد لله جمالي رباني. ربي روحك بالاول. اقول انشبي. ويعني احلى عطر، احلى شلوب، جبت لك عطر شيك. اعطيني اعطيني، خل اشتم، اعطيني اعطيني اعطيني، هاك. ريحة فسوبي. العباس هذيك بطل. تعال تعال، شنو هاي شعرك؟ شنو هاي الكوشة؟ عمي هذا مو ثوبنا، عمي كنت بقده كان شعره صفر، تعرف شنو شعره صفر؟ يابا مو هذن الصور، كانت عندك كفشه هيك كأنك مارسيلو، ما تحكي ابد، ما تحكي. هاي وليدي ذاك جيل وهذا جيل، ترى تفرق. عليك الكعبة. والامير علي. يما تعبت من التنظيف، صار لي ساعة امسح، مسحت البيت كله. اقول لك، وين المحفظة مالتي؟ عنده طلعة يريد اطلع، يلا بسرعة شوفين المحفظة وين. يا محفظة يا دنيا، انت شنو طب بحذائك؟ اذا اقوم هسه اوكلك اياها الحذاء، شايف حذائك هسه اوكلك اياها. غلط، لا تغلط، لا على والدك وعلى فشخك وعلى فشخك.